الرحيم. اللهم إني أسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا حي لا إله إلا أنت هو، يا من لا يعلم ما هو ولا كيف هو ولا أين هو ولا حيث هو إلا هو، يا ذا الملك والملكوت، يا ذا العزة والجبروت، يا مالك يا قدوس، يا سلام يا مؤمن يا مهيمن، يا عزيز يا جبار، يا متكبر يا خالق، يا بارئ يا مصور، يا مفيد يا مدبر، يا شديد يا مبدي، يا معيد يا مبيد، يا ودود يا محمود يا معبود، يا بعيد يا كريم، يا مجيب يا رقيب، يا حسيب يا بديع، يا رفيع يا منيع، يا سميع يا عليم، يا حليم يا كريم، يا حكيم يا قديم، يا علي يا عظيم، يا حنان يا منان، يا ديان يا مستعان، يا جليل يا جميل، يا وكيل يا كفيل، يا مكيل يا منيل، يا نبيل يا دليل، يا هادي يا بادي، يا أول يا آخر يا ظاهر، يا باطن يا قائم يا دائم يا عالم، يا حاكم يا قاضي، يا عادل يا فاصل، يا واصل يا طاهر يا مطهر، يا قادر يا مقتدر، يا كبير يا متكبر، يا واحد يا أحد، يا صمد يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، ولم يكن له صاحبات ولا كان معه وزير، ولا اتخذ معه مشيرا ولا احتاج إلى زهير، ولا كان معه من آله غيره، لا إله إلا أنت فتعاليت عما يقول الظالمون، أما يقول الظالمون علوا كبيرا، يا علي يا شامخ يا بازخ يا فتاح يا نفاح يا مرتاح، يا مفرج يا ناصر يا منتصر يا مدرك
يا مؤلك يا منتقم يا باعث يا وارث يا طالب يا غالب يا من لا يفوته هارب يا تواب يا أواب يا وهاب يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا من حيث ما دعي أجابا يا طهور يا شكور يا عفو يا غفور يا نور النور يا مدبر الأمور يا لطيف يا خبير يا مجير يا منير يا بصير يا زهير يا كبير يا بتر يا فرد يا أباد يا سند يا صمد يا كافي يا شافي يا وافي يا موافي يا محسن يا مجمل يا منعم يا مفضل يا متكرم يا متفرد يا من علا فقهر يا من ملك فقدر يا من بطنا فخبرا يا من عبدا فشكرا يا من أصيا فغفرا يا من لا تحميه الفكار ولا يدركه البصر ولا يخفى عليه آثار يا رازق البشر يا مقدر كل قدر يا عالي المكان يا شديد الأركان يا مبدل الزمان يا قابل القربان يا ذا المن والإحسان يا ذا العزة والسلطان يا رحيم يا رحمن يا من هو كل يوم في شعان يا من لا يشغله شأن عن شأن يا عظيم الشأن يا من هو بكل مكان يا سامع الأصوات يا مجيب الدعوات يا منجع الطالبات يا قاضي الحاجات يا منزل البركات يا راحم الأبرات يا مكيل العثرات يا كاشف الكربات يا ولي الحسنات يا رافع الدرجات يا معطي السؤلات يا محيي الأموات يا جامع الشتات يا مطلعا على النيات يا راد ما قد فات يا من لا تشتبه عليه الأسبات يا من لا تزجره المسعلات ولا تغشاه الظلمات يا نور العرض والسماوات يا سابق
سابغ النعم يا دافع النكم يا بارئ السنم يا جامع الأمم يا شافي السكم يا خالق النور والظلم يا ذا الجود والكرم يا من لا يطاء عرشه قدم يا أجود الأجودين يا أكرم الأكرمين يا أسمع السامعين يا أبصار الناظرين يا جار المستاجرين يا أمان الخائفين يا زهر اللاجين يا ولي المؤمنين يا غياث المستغيثين يا غاية الطالبين يا صاحب كل غريب يا مونس كل وحيد يا ملجأ كل طريق يا محوى كل شريد يا حافظ كل ضالة يا راحم الشيخ الكبير يا رازق الطفل الصغير يا جابر العزم الكثير يا فاك كل عسير يا مغني البائس الفقير يا اسمة الخائف المستجير يا من له التدبير ولا التقدير يا من العسير عليه سعل يسير يا من لا يحتاج إلى تفسير يا من هو على كل شيء قدير يا من هو بكل شيء خبير يا من هو بكل شيء بصير يا مرسل الرياح يا فالق الإصباح يا باعث الأرواح يا ذا الجود والسماح يا من بيده كل مفتاح يا سامع كل صوت يا سابق كل فوت يا محيي كل نفس بعد الموت يا عدتي في شدتي يا حافظي في غربتي يا مونسي في وحدتي يا وليي في نعمتي يا قحفي حين تعيني المذاهب وتسلمني الأقارب ويخذلني كل صاحب يا عماد من لا عماد له يا سند من لا سند له يا ذخر من لا ذخر له يا حرز من لا حرز له يا كهف من لا كهف له يا كنز من لا كنز له
يا ركنا من لا ركن له يا غياث من لا غياث له يا جار من لا جار له يا جاري اللذيك يا ركني الوسيك يا إلهي بالتحقيق يا رب البيت العتيق يا شفيق يا رفيق فكني من حلك المزيق وأصرف عني كل هم وغم وزيق واكفني شر ما لا أطيق وأغنني على ما أطيق يا راد يوسف على يعقوب يا كاشف الضر أيوب يا غافر الذنب داود يا رافع عيسى ابن مريم ومنجيه من أيدي اليهود يا مجيب نداء يونس في ظلمات يا مصطفى يا موسى بكلمات يا من غفر لآدم خطيئاته ورفع إدريس مكانا عليا برحمته يا من نجى نوحا من الغرق يا من أهلك عادا الأولى وثمودا فما أبقى وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمعطافكات أهوى يا من دمر على قوم لوط ودمدم على قوم شعيب يا من اتخذ إبراهيم خليلا يا من اتخذ موسى كليما واتخذ محمدا صلى الله عليه وعليهم أجمعين حبيبا يا معطي لقمان الحكمة والواهبا لسليمان ملكا لا ينبغي لأحد من بعده يا من نصر ذا القرنين على الملوك الجبابرات يا من أعطى الخضر الحياة ورد ليوشع بن نون الشمس بعد غروبها يا من ربط على قلب أم موسى وأحسن فرج مريم ابنة إمران يا من حسن يحيى ابن زكريا من الذنب وسكن عن موسى الغضب يا من بشر زكريا بيحيى يا من فدى إسماعيل من الذبح بذبح عظيم يا من قبل القربان هابيل وجعل اللعنة على كابيل يا عازم الأحزاب لمحمد صلى الله عليه وآله صل على محمد وآل محمد
وعلى جميع المرسلين وملائكتك المقربين وآل طاعتك أجمعين. وأسألك بكل مسألة سألك بها أحد ممن رضيت عنه فتح على العجابة يا الله يا الله يا الله يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. به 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 أسألك بكل اسم سميت به نفسك أو أنزلت في شيء من كتبك أو استأثرت به في العلم الغيب عندك فبمعقد العز من عرشك وبمنتهى الرحمة من كتابك وبما لو عنا ما في الأرض من شجرات أكلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. وأسألك بأسمائك الحسنى التي تحتها في كتابك وقلت ولله الأسماء الحسنى فادعوا بها وقلت ادعوني أستجب لكم وقلت وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب الدعوات الداعي إذا دعان. فقلت يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنا أسألك يا إلهي يا إلهي يا إلهي وأدعوك يا ربي وأرجوك يا سيدي وأطمع في إجابتي يا مولاي كما وعدتني وقد دعوتك كما أمرتني فافعل بي ما أنت أهله يا كريم يا كريم